لكم اواني شعيب، جايب لكم ثمن خيالي عواد 3600، غتاخذوا هذا ال couvert ب 70 درهم في جميع محلات اواني شعيب. بالي وقبل ما يتقادى، راه العدد محدود جدا، ب 1400 ريال فقط. شوفوا معايا الاخوان، بلاطو فيه ثمن spécial عوض 3600، حتى هو غتاخذوه ب 70 درهم في جميع محلات اواني شعيب. جوج كاسرونات ب 70 درهم، كذلك 70 درهم كاسرون، مقلة ب 70 درهم، هذه اللي عندها خفيفة شويه، جوج ب 70 درهم، ثلاثة الكاسرونات 70 درهم، حتى هادو جوج باكيات ب 70 درهم، البرات 70 درهم، 70 درهم. هذا عوض 3600، 70 درهم. هاد الكيسان غتاخذوا جوج باكيات ب 1400 ريال فقط. اي واحد كيشوف هاد ال live صيفطوا لصحابكم في ال privé، كلشي صيفط لصحابو في ال privé، في ال privé الاخوان، ال privé صيفطوا لهم هاد الفيديو باش يشوفوا. جوج ترموسات ب 60 درهم، كاين عندنا كذلك هاد الكيسان 60 درهم، 1200، كوبا ب 60 درهم، حتى هاد ال plat 60 درهم، جوج ديال les moules ديال الزاج 60 درهم، جوج باكيات ديال الكيسان ب 60 درهم، ترموسات inox 60 درهم، كذلك هاد القطاره ديال القهوة 60 درهم، حتى هادي اللي كتعصر العصير 60 درهم، المباخرات 60 درهم، الكوبا 60 درهم، حتى هادي 60 درهم، المقله كرانيت 60 درهم، كذلك 60 درهم، هادي حتى هي 60 درهم، جوج طبقات 60 درهم، كاس وكيسانو 60 درهم، كذلك كاس وكيسانو 60 درهم. شوفوا معايا هاد الطاجين بالعود ديالو 60 درهم. شوفوا معايا les moules على 63 درهم، كذلك les sous-tasses 60 درهم. وكاين عندنا حتى هاد الثلاجة حتى هي 60 درهم، 1200 ريال فقط. كاين عندنا حتى هاد الطباصل هادو كبار كيديروا 70 درهم فقط. وكاين عندنا حتى ال solde ديال 1000 ريال. الاخوان، مرحبا بكم في جميع محلات اواني الشعيب. هذا الفيديو كنديرو معكم من المحل ديالنا في المدينه. المحل ديالنا في المدينة هو اللي جا ورا بنك المغرب، ورا كره ارضيه، ورا مقابل مع السينما لوتيسيا. اللي جا حدا جردة الحمام يسول على اواني الشعيب. هاد ال solde كاين حتى في البرنوصي ورا النيابه، ملاصق مع استوديو ياسين. هاد ال solde كاين حتى في المحل ديالنا في الرحمة بلامارا، جا في ال terminus ديال الطوبيس نمره 50. وكاين حتى في الرباط حدا rond-point المنال، في الصف ديال سناك انس. هاد ال solde كاين حتى في المحل ديالنا ديال المحمديه، اللي جا في الجوطيه مقابل مع جامع مالي. هاد ال solde كاين حتى في الحي المحمدي الاول، المحل الاولاني جا في الطلعة ديال القصريه، والاخر جا في دوره المذاكره، وفي القريعه اللي جا في شارع بشعيب الدكالي. ما سخيناش بكم الاخوان، كاين ما يدار. غدا ان شاء الله نتلاقاو معكم مع 10 الصباح حتى ل 11 ديال الليل. اجوا قبل ما تقاد السلعه، راه بزاف ديال اللعيبات في ال promotion غادي نساليو هاد ال week-end. هاد ال week-end غيتقاداو، ما غاديش يبقاو. كلشي partage ال live، كلشي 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 الاخوان، كلشي كلشي. صيفطوا هاد ال live لصحابكم كاملين، كلشي الاخوان يصيفط هاد ال live لصحابو باش يدخلوا يتفرجوا ويدخلوا يشوفوا هاد الهمزة اللي عندنا ديال اواني شعيب. الاخوان، شكرا لكم لانكم كتبارطاجيو في الفيديو في هاد اللحظات. هذا هو الفيديو كيف كتشوفوا، هذا هو ال live. غتكليكي على flèche هنا، ها هي flèche، كليكي flèche يخرجوا لك les amis ديالك، كليكي عليهم بهاد الطريقة وصيفط لهم ال live في الفيديو في ال privé. يلا يلا، شكرا اشرف. اشرف صيفط لي الفيديو صحابك كاملين في ال privé، كلشي صيفط هاد ال live لصحابو، كلشي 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 الاخوان. شحال دوك الكيسان ديال نابولي؟ عارفاهم كيسان نابولي، جوج باكيات ب 70 درهم، حتى هادو جوج باكيات ب 70 درهم، كاينين هادو جوج ب 60 درهم. هاهم عوض 3600 70 درهم، حتى هادو plateau inox كبير 70 درهم، جوج ترموسات كيسخنوا مزيان 60 درهم، 1200. ولأول مرة في التاريخ الإخوان غتاخدوا جوج ترموسات ب 60 درهم. شوف معايا هاد الكوبا شراوها الناس ب 3600، كبيرة ديال الزاج، غتاخدوها ب 60 درهم. 1200. شوفوا معايا هاد الفراقه، عوض 120 درهم غتاخذوها ب 60 درهم. الطواجن باعوهم الناس ب 380 درهم، شروهم الناس ب 3600، غتاخذوهم ب 60 درهم. كاين ما يدار، كاين ما يدار. والناس ذكروا قبيلة في واحد المحل في برشيد والتسليم تابعينك، الله يعطيهم التابعة، مالي الماعن مقروسين منك، دمت متألقا شعيب. الله يهدي كل واحد. انا كنشتغل على نفسي، كنشتغل على راسي، كنجتهد، كنشتغل، كندير effort كبير، كنتقاتل باش نجيب الجديد، كنتقاتل باش نجيب السلعة رخيصة، كنتقاتل باش نجيب لكم دائما الثمنه مناسبة. اي واحد كيتبعني ولا كيهضر عليا ولا كيجبدني ما مسوقش ليه، ما مسوق لحتى شي واحد في المغرب كامل من طنجه حتى للقويره. فقط م concentré مع الخدمة ديالي، مع السلعة ديالي، مع ال client ديالي، م concentré مع المحلات ديالي، كنجتهد، كنحاول نبدع، كنحاول نفكر، كنحاول نتقاتل باش دائما نكون متميز. هذا هو الاهم. اللي بغى يتبعني ولا بغى يقول شي حاجة ولا بغى يدير شي حاجة ماشي مشكل، الله يسهل عليه والله، وكل واحد دبر راسو. انا ما مسوقش، لا العيالات تشكروا قدامه، لا العيالات تشكروا قدامه، العيالات تشكروني قدامه وعيرني، ماشي مشكل، الله يسمح ليه. وانت رتا شعيب، شكرا. غاردينيا شكرا لك بزاف، لانك انت غتكوني دافعتي عليا، انت انسان مربي، وانا كنت كنتلاقى بك في المحل ديال البرنوسي الاول، الله يكمل لك بالخير، شكرا. واحد السيد كاين في هواره، ناري شحال كيغلي، لا حول ولا قوة الا بالله. مسوقش اليوم انا كاع. واحد مول المعان كيدعي عليك، مالي واخد خاشي يدي في جيبو. علاش؟ حيت تنصوبوا مع الناس في الثمانات، حيت كنديروا اثمنه مناسبة وكنخليو المواطن المغربي يتقدى باثمنه زوينة، وكنتعاونوا مع الناس لاننا كنربحوا شوية، لاننا كنجيبوا الناس كنتقاتلوا لهم في الثمن، في المنبع ديالو، في المنبع كنتقاتلوا في الثمن. علاش كنوفروا الثمن بثمن ال solde؟ لاننا déjà كنجتهدوا قبل ما نجيبوا السلعة. واش هادشي حلم؟ لا لا، هادشي حقيقة، حقيقة، هادشي حقيقة. والله ما سخيت بكم، ما سخيتش ب les commentaires ديالكم. غادي نحط لكم les stories، غنحط لكم les stories، وغنحط لكم حتى التصاور، تصاور كنوريكم les articles كاملين اللي عندي، باش ما كنبغيش نطول بزاف les lives ديال انستغرام صراحة. شكرا لكم. هاد الاسبوع وصلتني سلعتك من المغرب كلها top، الله يعطيك الصحة، شكرا. غندير واحد ال live دابا في تيك توك. واحد القضية مهمة بغيت نقولها. واحد ال compte في التيك توك ماشي ديالي، compte في التيك توك ماشي ديالي، وكيتبسل على الناس في ال privé. عافاكم الاخوان، بلاتي بقاو معايا غنوريه لكم دابا، غنوريه لكم دابا. انا غندير دابا live في التيك توك على قبل هذا ال plan هذا. ها هو ال compte ديالي انا ديال التيك توك، هو هذا، بقاو معايا. غيبقى يخرج ليا حيت الله يعاونك اخويا شعيب وسعاد، شكرا. المهم شكرا لكم بزاف، مرحبا بكم. كنتم مباشرة مع أواني شعيب، نتلاقاو معكم غدا من 10 الصباح حتى 11 الليل. اجيو تستافدوا من ال solde قبل ما تقادى السلعة. مرحبا بكم. عارفين يكون الثمن ناقص عندك، ما كرهت تجيبهم ودير معنا مزيان. غنجيب لكم ان شاء الله كلشي. والله ما سخيت ب les commentaires ديالكم، les commentaires في انستغرام واعرين بزاف، شكرا. خليهم ليا في ال privé، خليهم ليا في ال privé les commentaires الزوينين، شكرا. مرحبا بكم، كنتم مباشرة مع اواني شعيب. ثلاثة الكاسرونات 70 درهم. مرحبا.